بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. ما شاء الله. واجعلنا من عباد الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله. ما شاء الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الله إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم صدق الله